السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل النهارده جبنة من اللبن الرايب. لو عندك لبن رايب ما تزعليش خالص، هنحوله لجبنة في نفس اللحظة. او لو انت عايزة اللبن يعني تحوليه لجبنة، هتسيبيه 3 ايام يروب في الكيس بتاعه، بتحطيه بقى بحيث ان هو عشان لو ما ينزلش منه لبن لو الكيس مقطوع او كده. بتسيبيه 3 ايام، وبعدين بعد لما يبقى لبن رايب زي ما شوفنا كده هنعمل ايه. بس بيكون فاصل الشرش عن الزبادي بتاعه يعني. اول حاجه يا ستة هنجيب المصفى زي ما احنا شايفين كده، وهنجيب الشاش الابيض ده، وهنحط بقى فيه اللبن الرايب. طبعا ده لبن عادي سبته لمدة 3 ايام بقى اتحول للبن رايب عشان احوله جبنه. بعد كده هصفي بقى الشاش، هحاول بقى هنلم مع بعض كده اللي هو الشاش ده. او لو عندك مصفى ناعم ما ينزلش يعني الجبنه ممكن تستخدميه يعني. هلم بقى الشاش دوت، وادي الشاش زي ما انت شايفاه. هو بيكون تالت يوم بتعمليه من غير ما تحطيه على تسخني اللبن ولا اي حاجه. هنا بقى ببدأ اصفي بقى في الشرش ده. طبعا ممكن تعملي بيه كيكه، ممكن تعملي بيه قرص، تحطيه مع عجينة القرص مثلا، بس انا بشجعه يعني في الكيك افضل، او تعملي بيه الفطير. ادي كمية الشرش اللي نزلت اهي، وده من كيلو اللبن. تقريبا ممكن كمية الشرش اللي نزلت من كيلو اللبن حوالي ربع كيلو مثلا، يعني تعملي كيلو الا ربع جبنة ان شاء الله تعالى. بعد كده هشوف بقى هنعمل ايه في نفس اللحظة. لا هسيبه بقى يخمر ولا قصدي ينزل الشرش بتاعه، ولا هسيبه يوم والكلام ده كله، لا. ليه؟ لان انا بحبها تكون جبنة كريمية مش جبنة جامدة. كده كده لو جبنة جامدة اساسا قريش بضيف لها كوباية لبن وافرمها في الكبة وتبقى زي ما انتم شايفين كده. فانا هعمل ايه، هحط بقى الزبادي اللي انا عملته ده او الجبنة، وهحطها في الكبة. ممكن تستني ساعة تصفي اكتر الشرش اللي فيها، وممكن تسيبيها زي ما هي كده، انا بحبها زي ما هي كده. بتضيفي لها بقى شوية الملح، وفي الكبة بنضربها في الكبة او في الخلاط زي ما تحبي، والملح طبعا على حسب الرغبة. ادي كده شكلها بقى بعد ما اتضربت بتكون بالشكل ده. عاوزاها تجمد شوية بتسيبيها، اللي هي يعني تاني يوم هتلاقيها جمدت يعني. بتحطيها بقى في العلبة اللي انتي هتستخدمي منها. انا بنحبها كده يعني كريمية بتكون افضل. لو انتي كده كده بتجمد لوحدها تاني يوم بتجمد. اللي هيكون زيادة عندك بقى بتحطيه في الأكياس في الفريزر. ده كيس كان عندي حطيته في الفريزر بطلعه بيبقى زيه يعني تمام، ميكونش محتاج حاجة، يكون كويس جدا. وده الشرش اهوت اللي طلع. بتستخدميه بقى في المعجنات، في القرص، في الكيك، في البيتزا، بيكون يعني ما بترموهوش طبعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.